السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة Occasion DZ. كيما عودناكم، حنا ندورو ونتعبو باش نتوما ما تتعبوش. نفرزو لكم الزين من الشين ونخيرو لكم غير الحبات اللي يصفاو. اللي ما عندوش الوقت ولا المعرفة الكافية باش يحوس، رانا هنا على جالك. اليوم رانا مع تشكيلة نظيفة وعلى قد الجيب. كمل الفيديو معنا وبالك تلقى مكتوبك. Citroën Xsara 1999، السومة راه يقول 160 مليون، قابل للتفاوض. اللون نتاعها أبيض. المحرك اللي فيها 2.0 HDI diesel بقوة 110 حصان. Citroën Xsara Break 1999، لباسة، 2004، موتور 2.0 HDI، 110 CV، peinture تاع تلباس plus raccord la malle. Voiture en très bon état، جديدة و bien entretenue، qui roule tous les jours. 05 57 74 52 13. راها متواجدة في بلدية بوينان، ولاية البليدة. مرسيدس 190 D 1989، السومة راه يقول 120 مليون، قابل للتفاوض. اللون نتاعها رمادي فضي. المحرك اللي فيها خمس أسطوانات diesel. Retouches خفيفة، صبيغة d'origine. 06 59 69 83 27. راها متواجدة في بلدية سور الغزلان، ولاية البويرة. بيجو 405 إيران 2009، السومة راه يقول 112 مليون، قابل للتفاوض. اللون نتاعها رمادي فضي. المحرك اللي فيها 1.8 لتر بنزين زائد غاز GPL. سيارة جديدة، ما فيهاش المعاود، البراد يمشي، كل حاجة في بلاصتها. 07 70 50 21 04. راها متواجدة في بلدية المسيلة، ولاية المسيلة. بيجو 206 سيدان 2007، السومة راه يقول 160 مليون، قابل للتفاوض. اللون نتاعها رمادي فضي. المحرك اللي فيها 1.4 بنزين، 75 حصان. سيارة نظيفة، صبيغة مكاش. 06 60 13 26 62. راها متواجدة في بلدية العفرون، ولاية البليدة. فولكس فاجن تواريغ 2005، السومة راه يقول 117 مليون، قابل للتفاوض. اللون نتاعها أسود. المحرك محرك مرسيدس، خمس أسطوانات turbo diesel. تواريغ عام 2005، المحرك 10 على 10، قطرة زيت ما ينقصهاش، vidange لل vidange، علبة السرعة يدوية، 10 على 10، الطول نظيفة، الرواد 10 على 10، محرك مرسيدس 5 سيلندر. ساوموني 117 مليون. 05 55 011 09 43. راها متواجدة في بلدية حاسي مسعود، ولاية ورقلة. هيونداي أتوس 2006، السومة راه يقول 150 مليون، قابل للتفاوض. اللون نتاعها رمادي فضي. المحرك بنزين. Marche 128 000، 2006 réel. 05 56 49 82 83. راها متواجدة في بلدية باتنا، ولاية باتنا. بيجو 308 2008، السومة 185 مليون ثابت. اللون نتاعها أزرق. المحرك اللي فيها 1.6 HDI diesel بقوة 110 حصان. موتور 1.6 HDI محطوط casse، ما يستن ما ينقص، فيها شوي bricolage على برا. Les injecteurs تحتم في أربعة يكليكيو، لازم programme نتاعهم وتبدل l'électrovanne turbo و débitmètre. Peinture ما فيهاش، frottement في ال malle برك. خوتي نبيعها كيما راهي هك، تمشي عادي. 06 76 07 94 57. راها متواجدة في بلدية باتنا، ولاية باتنا. داسيا لوغان 2016، السومة 140 مليون ثابت. اللون نتاعها أبيض. المحرك اللي فيها 1.2 بنزين sauce soupapes soubassement. 05 54 19 51 69. راها متواجدة في بلدية أولاد هداج، ولاية بومرداس. بيجو 207 2007، السومة راه يقول 170 مليون، قابل للتفاوض. اللون نتاعها رمادي فضي. المحرك اللي فيها 1.6 HDI diesel بقوة 90 حصان. فيه زوز ailes avant قاوة و raccord في ال bas de caisse. 05 53 99 92 93. راها متواجدة في بلدية مغنية، ولاية تلمسان. هذا واش كان عندنا ليكم اليوم، وإن شاء الله العرض يكون نال إعجابكم. شعار قناة Occasion DZ هو النية الصافية والخدمة النقية، واللي تعامل معنا من قبل راهو شاهد. الهدف تاعنا ماشي غير تبيع وتشري، الهدف هو تكسب سيارة وانت مرتاح البال. أي معلومات زيادة رانا في الخدمة. تهلاو في روحكم، وموعدنا يتجدد مع صفقات جديدة. سلام.